السلام عليكم وأهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد. يا رب تكونوا في أفضل حال. متحمس لدرس اليوم وحاسة إنه بيعجب وبيفيد كثير منكم. بالضبط بشارك معكم زي ما هو مكتوب في عنوان الفيديو كيف نسوي سكيماتيك دايجرام ونضيف لها تاجز الأسماء الفراغات في برنامج الرفد. ولا يغرك وقت الفيديو لو كان طويل، الخطوات جدا سهلة وبسيطة وما فيها تعقيد. وتركت لك في الوصف رابط التو فاميليز اللي بنستخدمها خلال الفيديو، واحدة جينيريك موديل والثانية تاج لو تحب تحملها مجانا. وبعد هذا الفيديو ممكن تاخذ الدايجرام اللي بتسويه خطوة للأمام، سواء كان الطابق واحد مع الموقع أو العدة طوابق، بأنك تتعلم كيف تسويها اكسبلودد أو متفجرة من خلال الفيديو اللي ظاهر لك في الكارد على الشاشة. ولو تحب تسوي للدايجرام أنيميشن بخطوات جدا سهلة وبسيطة وتتعلم الأنيميشن في الفوتوشوب، رابط الفيديو ظاهر لك في أعلى الشاشة. أو تستخدم أحد البرامج الخاصة بمونتاج الفيديوهات مثل أدوبي بريمير برو، وشرحنا فيه هذا الدرس اللي ظاهر لك على الشاشة الخطوات بالتفصيل. كل روابط الفيديوهات اللي ذكرتها حطيتها لك في الوصف لو تحب ترجع لأي منها، ولا تقلق لو ما تعرف أي واحد من هذه البرامج، لأن كل الخطوات مشروحة في الفيديوهات بالتفصيل. ولو واجهتك أي صعوبة اترك لي سؤالك في التعليقات وبرجع لك في أقرب وقت. أما الآن خلونا ننتقل للرفد ونبدأ بدرس اليوم. أول خطوة بنسويها إنه باستخدام البولز بنرسم الشكل المبدئي للمخطط اللي عندنا أو فكرة المشروع. مجرد إنك تروح الأركيتكتشر وتاخذ الوول وترسم الشكل. وطبعا بما إننا في مرحلة الدايجرام فإحنا بس نبي نرسم بشكل مبسط شكل التوزيعة أو شكل تقسيمة المبنى. سويت هذه الخطوة بس علشان ما أضيع وقت الفيديو. الخطوة الثانية اللي بنسويها إنه باستخدام الجينيريك موديل بنبني مربع أو مستطيل نحطه في هذه الفراغات، بحيث إن نقدر نحط بعدها عليه ماتيريالز ونبين شكل الدايجرام. نبدأ بالخطوة الثانية إن نروح لقائمة فايل وبعدها نروح لنيو، ومن هنا نختار فاميلي. ندخل للإنجليش للمترك وبعدها ننزل على تحت الفاميلي اسمها مترك جينيريك موديل ونضغط على Open. هنا في البداية بنرسم تو ريفرنس بلين، إما أن نضغط على RP على الكيبورد أو من Create نختار من هنا ريفرنس بلين. نرسم تو ريفرنس بلين، واحد للطول وواحد للعرض بهذا الشكل، ونحدد الأطوال مثلا نخليها متر بمتر. بعدها من Create ناخذ الإكستروجن ونرسم بس شكل مستطيل مربع بهذا الشكل، وبعدها نضغط على علامة الصح. نشوف شكلها في 3D في هذا الشكل. لما ندخل على فاميلي ويفتح لنا كل الفيوز واحنا ما نبغاها كلها، بس مثلا نبغى الريفرنس، نروح من فيو وبعدها نختار كلوز ان اكتف فيسكر لنا كل الفيوز اللي فتحها بضغطة زر. بعد كذا نحتاج ان نحط 4 بارامترز، واحد للطول والعرض والارتفاع والماتيريال، لأن هذه الأشياء اللي نبغى نتحكم فيها في البروجكت. فنضغط على الدي اي للدايمنشن أو من الموديفاي نختار من هنا الدايمنشن، نضغط من هنا لهنا، هذا الأول والثاني من هنا لهنا، بعدها نحدد عليه، وبعدها من هنا من الليبل دايمنشن نختار على هذه الآيكون create parameter. فهذا الويدث نكتب هنا الويدث، وبعدها نخليه انستنس ونضغط على اوكي، وهنا نختارها مرة ثانية ونختار create parameter، وهذه بتصير اللينث ونخليها ايضا انستنس ونضغط على اوكي. فاحنا كده سوينا الطول والعرض. نحتاج ايضا الان نسوي للارتفاع والماتيريال. بنسويها باننا نحدد على الاكستروجن اللي سويناها، وبعدها من هنا الارتفاع ممكن احنا نخليها اطول من كذا. طيب هذا في البداية بحيث انها تصير مرتفعة بهذا الشكل، تكون طول المبنى، يعني ما نكون نغير كثير في الارتفاعات، لكن بنكون نقدر نتحكم في الارتفاع كل واحد منهم على حدة. بعدها نجي نضغط على هنا على النهاية Associate Family Parameter ونضيف Parameter، نختار هذه الآيكون New Parameter ونسميها الهايت. عفوا نخليها تايب زي ما هي، يعني الطول والعرض بنخليهم انستنس، لكن الارتفاع بنخليه تايب ونضغط على
اوكي، باقي لنا الماتيريال نفس الشيء من البروبرتيز، يعني الطول والعرض اضفناهم من الدايمنشن، لكن الارتفاع والماتيريال بنسويهم من البروبرتيز. نجي هنا للماتيريالز، ما نضغط على المربع الصغير اللي نختار فيه ماتيريال، لا، لانه احنا ما نبغى نختار الماتيريال من هنا، نبغى نتحكم فيها من المشروع. نضغط من هنا بالنفس هذا اللي هو associate family parameter، نفس اللي سويناه فوق. الحين شوفوا كيف صار شكله. نضغط عليها ومن هنا نختار create new، نسميها ماتيريال ونخليها نفس ما هي تايب، ونضغط على اوكي. اوكي، فهذه الخطوة الأولى اللي احنا سويناها مع بعض. الآن بنحفظها، نسكر 3D، نسوي لها سيف في المكان اللي فيه المشروع، من فايل سيف، مثلا نسميها روم، ونضغط على السيف ونختارها load into project، بتكون موجودة معنا. ممكن نبدأ نحطها، بس أول نسوي سكيب ونسكر الفاميلي، خلاص ما نحتاجها. الخطوة الثانية إن نبغى نروح للبروجكت براوزر، ننزل للفاميليز، ومن هنا نضغط على حرف الجي عشان ينزلنا للجينيريك موديل. لما نفتحها بيكون عندنا الروم هنا، وممكن طبعا ناخذها دراج داخل الفراغات بهذا الشكل. نحدد أول شيء عدد الفراغات اللي موجودة عندنا ونسوي عليها دوبليكيت ونرجع نسميها. كتبت أسماء الفراغات للمكان، الأماكن اللي إحنا نبغاها مثلا في هذا البروجكت، ناخذها على جنب الريفت مثلا بهذا الشكل. الآن بنسوي لها دوبليكيت ونسميها على هذه الأسماء، يعني ناخذ مثلا الانترنس لوبي ونضغط عليها. أول شيء نسوي لها دوبليكيت، نرجع للأولى، نسميها بأننا إما نضغط على الاسم ضغطة واحدة، أو إنه في الماوس رايت كليك ونختار رينيم، نسميها مثلا 01 وبهذا الشكل، ونكمل الباقي. خلصنا أسماء الفراغات اللي موجودة عندنا. الآن بنروح نسوي assign الماتيريالز، أو بنحط ماتيريال لكل واحدة من هذه الفراغات. ممكن نختارها لون، ممكن نختارها ماتيريال. كيف بنسوي كذا؟ نحدد عليها، مثلا حطينا واحد هنا، بنضغط عليها، وبعدها بنروح من البروبرتيز نضغط على edit type. من هنا بيكون عندنا الماتيريالز، طبعا احنا سوينا لها بارامتر فنقدر نتحكم فيها من هنا. نضغط على الثلاث نقاط اللي بتكون على الجنب كأننا عادي بنختار ماتيريال. نروح نسوي create new material، نختارها بهذا الشكل، وبعدها بنسميها بأن نضغط في الماوس رايت كليك ونختار rename، ونبدأ نسميها على أسماء الغرف كلها مرة ثانية. نسوي لها دوبليكيت ونرجع نسميها مثلا 01، نختار رينيم، نسويهم كلهم بهذا الشكل. طبعا ممكن نختار create new material أو نسويها duplicate ونسميها. الآن بنحط ماتيريال لكل واحدة من هذه الأماكن أو الفراغات، إما نختار زي ما قلنا ماتيريال أو نختار كلر، عشان الألوان تكون متناسقة مع بعض ويكون شكلها كويس. طبعا أنت ممكن عادي تدخل راندوم كلر وتختار أي لون تبغاه، ومن هنا في مجموعة كبيرة من الألوان اللي ممكن تستخدمها. وممكن أيضا نستخدم موقع بينترست بحيث أننا نطلع كلر باليت تكون متناسقة مع بعض من البداية، أو كلر سكيم، وتبدأ تختار من هذه الألوان. ناخذها على جنب الريفت ونبدأ ممكن نختار من هذه الألوان. للأسف هنا ما عندنا أداة مثلا بيك كولر ونختار اللون، وأيضا لما نجي نختار اللون لازم ندخل الفاليوز لها للريد والجرين والبلو من هنا. فاللي احنا بنسويه عشان تكون عندنا شكل الدايجرام مرتب والألوان متناسقة مع بعض، بنستخدم هذا الكلر باليت. كيف نسوي كذا؟ نضغط على الكلر من هنا ونستخدم الكلر بيكر. هذه اكستنشن لجوجل كروم مجانية، تكلمنا عليها بفيديو سابق مع مجموعة من الفري جوجل كروم اكستنشنز أو الإضافات المجانية لجوجل كروم. ممكن نستخدمها بحيث إنها تساعدنا في الورك فلو از ديزاينر أو مهندسين. حطيت لك رابط الفيديو في الوصف لو تحب ترجع له وتتعرف على باقي الاكستنشن، وأيضا ظاهر لك على الشاشة. بنختار اللون بس بهذا الشكل، بعدها بيطلع لنا الفاليوز هنا وندخلها في رابط، مثلا الريد 2 3 1، وبعدها عندنا الجرين.
ممكن هذه البروسيس تاخذ وقت وممكن تشوفها أنت إنه ما له داعي، طبعًا يعني هذا شيء تفضيل شخصي، بس حلو إن يكون الألوان متناسقة ومتناسبة مع بعض. نكمل الباقي، ممكن ياخذ هذا شوي وقت، لأنه أيضًا ما نقدر نسوي إننا ندخل الvalue أو الcolor code على طول في Revit، لازم ندخل ال3 أرقام. ونكمل بهذا الشكل. وكذا نكون خلصنا كل الألوان. قبل لا نضغط على أوكي بنروح نختار الانترنس، يكون إحنا بس نتأكد إن كل الألوان اللي اخترناها أوكي وما في أي لون مكرر بهذا الشكل. بعدها نضغط على أوكي. الآن نبدأ واحدة من هنا، نختار مثلا الانترنس لوبي، بعدها نضغط على 3 نقاط ونختار له رقم 1 ونضغط على أوكي. بعدها نروح الرقم 2 ومن هنا 3 نقاط نختار الرقم 2، بعدها 3، وبهذا الشكل نكمل كل الباقي. وكذا نكون خلصنا الخطوة الأولى المهمة. نرجع نكبر الرفت، خلاص ما نحتاج الألوان. الآن نبدأ نسوي دراج لكل واحدة منهم داخل الفراغ المخصص لها، وخلونا نغير من هنا الفيزيبيليتي جرافيك بحيث أن نبدأ نشوف الألوان. مثلا هنا الانترنس بهذا المكان نبدأ نسحب الأشياء، مثلا الادمن واللايبراري هنا، سكيل برنسبل اوفيس مثلا 3 هنا، الريسبشن والويتنج اريا هنا، بهذا الشكل مجرد ادراج. مثلا هنا عندنا مجموعة نستمر نحط، بتكون موجودة معنا مثل الكلاس روم أو الكلاس رومز متكررة، فنحطها في الفراغات. وبالنسبة للأخير في الكوريدورز نحطها بس بهذا الشكل، بعدها بنسوي لها كونكت، فصارت موجودة عندنا هنا. لو كانت عندنا أي ألوان متشابهة مع بعض، مثلا عندنا الكوريدور وهنا هذا ما هي من الكوريدور، مثلا هذا 10 غلط، هذا بيكون الانترنس، فغيرناه بهذا الشكل صار هذا اللون. الآن اللي بنسويها بنسحب أو نسوي دراج لكل نقطة من هذه النقاط أو من هذه الجريبس للوول الادجيسنت لها، أو المفروض إنها تغطي المكان كامل بهذا الشكل. وفي طريقة ثانية ممكن نسحبهم بهذا الشكل كذا بس دراج، أو إن نستخدم الألاين تول، نضغط على AL في الكيبورد، بعدها مثلا نختار هنا ونسحبها كذا، إما AL أو إن نروح من الموديفاي ونختارها من هنا، ونمشي على كل المخطط ونسوي كذا مرة ونمشي على المخطط، وكل الفراغات لازم تكون بهذا الشكل مقفلة تماما بالمربعات أو بالماسس المخصصة لها. أنا أشوف إن الألاين أسرع. وكذا نكون خلصنا تقريبا من المخطط كامل. نشوف شكلها في 3D،
وأخليها شيدد بهذا الشكل، فخلصنا منها في 3D. زي ما احنا شايفين لما مكان يكون مفتوح وعندنا 3 أجزاء مثلا كذا أو 4 أكثر أو أقل ما يفرق، أو حتى لو عندنا مثلا غرفة بشكل L shape بنشوف إنه فيه هنا زي خط فاصل. طبعا نقدر نحل هذه المشكلة بالجوينت، نروح لموديفاي وعندنا هنا الجوينت نضغط عليها نختار الأولى بعدها الثانية، صارت كونكتد بهذا الشكل بحيث إنه ما يكون عندنا خط، بيختفي الخط من ال 3D ومن ال 2D زي ما احنا شايفين هنا وهنا. فكذا تقريبا صار شكلها. طبعا بما اننا حطينا الهايت بارامتر فنقدر نتحكم في اطوال هذه الماسز بكل سهولة. لو حددنا على واحدة منهم طبعا كيف نتحكم فيها؟ من البروبرتيز نضغط على edit type، ومن هنا بيكون عندنا الهايت، ممكن نتحكم فيها من هنا نبغاها اطول او اقصر، مثلا لو نبغاها 4 متر بس عشان نشوف شكلها نضغط على apply صارت بهذا الشكل. كل الماسز طبعا اللي بتكون من مع بعض بتكون تتحرك او ترتفع او تقصر مع بعض. نرجعها مثلا 2.5 نضغط على apply. وهنا مثلا هذه الماسز للكوريدور لو نبغاها أطول أو أقصر نحدد عليها تاب. أوكي، نضغط على edit type. من هنا لو نبغاها مثلا أقصر 2 متر نضغط عليها ونختار apply فصارت كذا أقصر. فلو تحب يكون عندك variation أو اختلافات في الارتفاعات طبعا ممكن نتحكم فيها من هنا طول ما احنا سويناها بارامتر في الفاميلي. نرجعها 2.5 ونضغط على apply ونضغط على اوكي. بس حبيت اقول لك انه كيف تتحكم فيها. الان باقي لنا التاجز، ممكن نسوي تاج لها. نضغط على التي جي على الكيبورد. فطبعا احنا هنا لو نبغى نضيف تاج لكل واحدة منهم بحيث اننا نسميها، لما نضغط على الفراغ بيقول لنا انه ما في تاج محملة داخل هذا البروجكت. do you want to load؟ نضغط على yes، نرجع على وراء ندخل على English، نروح للانوتيشن، ننزل على تحت اسمها English generic model tag ونضغط على open ونحطها بهذا الشكل. هنا صارت عندنا بس نحتاج اننا نسوي لها edit، نسحبها للفراغ مثلا بهذا الفراغ صارت بهذا الشكل. طبعا لو ما نبغى يكون في لاين هنا نشيلها من هنا او حتى من البداية زي ما احنا شايفين انه حط لنا هنا علامة استفهام ولا حط لنا المعلومات او اسم الفراغ اللي احنا نبغاه. فنحتاج نسوي لها edit، نضغط عليها دبل كليك بحيث انه يدخلنا لنفس الفاميلي. من هنا نضغط على نفس الليبل ونضغط على edit label اما من هنا او من البروبرتيز، نضغط عليها بهذا الشكل. وبعدها نبغى نشيل التايب مارك ونخلي نضيف التايب نيم، نضيفها كذا أو دبل كليك، وهذه نبغى نشيلها ونضغط على أوكي. نسحبها بحيث إنها تكون جنب بعض، ولو عندك الأسماء أكبر اسحبها بس خليها كبيرة احتياطا. نضغط على التاب بحيث إن نحذف هذا المستطيل لأنه هو داخله يكون الرمز فما نحتاجها بهذا الشكل. ممكن طبعا نعدل عليها أكثر بأن نحدد عليها ونختار edit type، تسوي لها duplicate مثلا. هو ممتاز الباك جراوند already transparent بحيث إنه لو في شيء تحتها أو وراها ما يكون في ما تكون تغطيه. وبعدها لو تبغى تغير شكل الخط أو نوع الخط تخليه bold italic underline، لو تبغى نوع الخط تغيره من هنا، حجم الخط كلها تتحكم فيها من هنا وتضغط على أوكي. تختار load into project override وصارت مكتوبة عندنا بهذا الشكل. الآن نكملهم كلهم بنفس الشكل إننا نضيفها. نضغط على التي جي على الكيبورد اختصار التاج، أو إنه من الفيو ما هي من الفيو من الانوتيت بتكون هنا التاج عندنا. لو ما تبغاها على طول إن يكون فيها مثلا هذا الخط تشيلها من هنا وتضيفها على كل الفراغات. لو تبغى تزود مثلا الكوريدور هنا فصارت عندنا بهذا الشكل. طبعا احنا هنا سمح لنا نضيف لانه اصلا هذه كانت ماس وهذه كانت ماس وهذه كانت ماس، فاحنا كذا ضفنا كل الاسماء على كل هذه الفراغات. طبعا لو تبغاها اكبر نقدر ندخل مرة ثانية على الفاميلي نخليها شوي اكبر، نضغط على edit type نضغط على duplicate مثلا نخليها 4 او 3.5. طيب اوكي خليها 2. بعدها نضغط على اوكي، نختار load into project
override صارت بهذا الشكل. لو أي واحدة من الفراغات صارت بالنسبة لك مثلا ضيق المكان لها، ممكن بدل ما هي horizontal من هنا الأورينتيشن تخليها vertical مكتوبة بهذا الشكل. لكن إحنا هنا عندنا مضبوطة يعني تقريبا على قد السبيس، بس حبيت أقول لك إنه ممكن تخليها بشكل طولي، فصارت عندنا بهذا الشكل. لكن هل هذه التاجز الآن موجودة في 3D؟ خلونا نشوف مع بعض. لما طبعا نروح لل 3D بنشوف للأسف إنه لسه ما انضافت التاجز 3D، ولازم إحنا نضيفها بنفسنا. بس قبلها نسوي هايد للوول بإن نضغط على VV على الكيبورد أو VG، أو ممكن من البروبرتيز من الفيزيبيليتي جرافيك override من هنا نضغط على edit، نروح للوول بحيث إن نضغط W على الكيبورد ينزلنا على الوولز، نشيل الصح من هنا ونضغط على apply أوكي. كذا بنشوف إنه سوالي هايد طبعا في هذا الفيو بس. اللي بعدها الخطوة اللي نسويها ممكن نضيف الشادو بحيث إنه يضيف لنا شوية على البرزنتيشن. والآن نحتاج أن نضيف التاج، نضغط على TG على الكيبورد، بيقول لنا هنا مسج إنه هذا 3D view لازم تكون لوكت أو مقفولة لو تبغى تضيف تاجز أو تبغى تضيف كينوت. كيف نسوي لها لوك؟ طبعا إحنا تعلمنا هذا الشيء في درس سابق اللي كان مجموعة تيبس وتريكس، تعلمنا كيف نسوي لوك لل 3D view وكيف نستفيد أصلا من هذا الفيتشر وكيف نسوي unlock. ممكن تتعلمها كلها في الفيديو اللي ظاهر لك على الشاشة، وحطيت لك الرابط في الوصف لو تحب تتعلم عنها أكثر. قبل لا نسوي لها لوك لازم نسوي الفيو بالشكل اللي احنا نبغاه، لأنه بعد ما نسوي لها لوك ما راح نقدر نسوي أوربت. يعني نقدر نسوي زوم إن أند أوت أوكي، بس لو جيت تسوي أوربت ما راح تقدر. فاختار شكل الفيو اللي أنت تبغاه، مثلا لو نبغاها بهذا الشكل أوكي، تبغاها بهذا الشكل، يعني ضبط ال 3D فيو بالشكل اللي أنت تبغاه. مثلا نبغاها كذا، نشوف مثلا بهذا الشكل، ونجي من تحت نسوي لها لوك من هنا من البار اللي تحت في عندنا unlock 3D view، نختار انها تكون لوك، نختار save orientation and lock view ونسميها الاسم اللي نبغاه، مثلا نخليها 3D اوكي. بعدها نضيف التاج. الحين بنشوف انه لما نجي نضيف تاج نقدر نضيفها بكل سهولة. نقدر طبعا نخلي هذا اللاين ونقدر نلغيه من البداية، وبعدها طبعا ما نقدر نضيفها كلها كذا مع بعض بدون ما أن نرجع ونضيف تاج. يعني طول ما احنا ماشيين هو بيضيف لنا التاجز على كل الفراغات اللي عندنا. فكذا أضاف لنا إياها كلها بنفس الوقت. ممكن نحدد واحدة واحدة لو نبغى نحركهم يكون في النص، وممكن نحدد عليها كلها مع بعض، نسوي سيلكت بس نطلع من التاج، نحددها كلها كذا مع بعض، نروح للفلتر ونشيل الجينيريك موديل، نحدد بس التاجز، وبعدها نسوي لها موف. ممكن شوية يعلق بس بنجرب، بس تقريبا بهذا الشكل. طيب لو تبغى في أماكن يكون فيها اللاينز اللي طالع بهذا الشكل ما تكون كذا مكتوبة على نفس الفراغات أو بنفس الماسز، كيف نسويها؟ طبعا ممكن تسحبها وإنك تضغط على اللاين من هنا، تحط عليه صح، وبعدها بيظهر عندك اللاين وتبدأ تحركها. بس يعني بصراحة ما أحب أقعد أسحب، فأحب إني أحذفها وأسوي لها ريبليس. الحين بنشوف كيف، بس شوي أعلق. أوكي نضيف اللاين مثلا من هنا وتبدأ تسحبها، يعني مو مستحيل إنك تعدل عليها، بس يعني أحسها شوي تطفش، فأفضل إني أسوي لها ديليت. ونضغط على تيجي على الكيبورد مرة ثانية، فنختار اللاين من البداية، بعدها نحدد على المكان اللي نبغاه. ما أدري ليش شكلها صار كذا. نضغط كنترول زد مرة ثانية، تيجي يعني نضغط على المكان الفاضي، بعدها البداية وكذا. فممكن نعدل عليها أكثر، لسه مصر إني أسحب فيه. المهم نحدد عليها، ممكن طبعا نغير هذا الشكل، نضغط على edit line، طبعا أقصد اللاين نفسه، ونختار من هنا من none لو نبغاها مثلا تكون بهذا الشكل. نضغط على apply، شوف شكلها مثل في زي السهم أو بالآرو، في مجموعة من الأشكال. نضغط على الدوت مثلا، نضغط على apply، نضغط على أوكي عشان نشوف شكلها مثلا بهذا الشكل. فكويس الفراغات اللي تكون ضيقة عندنا إنه نسويها بهذا الشكل أو presentation ثاني، أو ممكن طبعا كلها تسويها كذا لو تحب. نضغط على الديليت، نضغط على تيجي، بيكون already هو حط لنا صح على اللاين. نحط نقطة البداية، نحط مثلا نرفعها شوية على فوق ونسحبها لهنا، أو من هنا نشيل الستيرز، نضغط عليها، نضغط على ديليت، نضغط على تيجي على الكيبورد مرة ثانية، نضغط النقطة الأولى، الثانية،
ونسحبها الثالثة. فتقريبا كذا نكون خلصنا. وهذه كانت خطوات إنشاء السكيماتيك دايجرام في برنامج الرفد. زي ما قلت لك الخطوات بسيطة وسهلة، ممكن تاخذ شوي وقت، لكن بالأخير لو تبغى تطلع في دايجرام برزنتيشن مرتب أكيد بتبذل بعض الوقت والجهد للوصول لنتيجة مرضية. رسالتي في هذه القناة إني أجعل من تعلم التصميم وبرامجه مصدر متاح ممتع سهل لكل من طلاب الهندسة والتصميم، المهندسين الهاوين والمهتمين في المجال بشكل عام. فعشان تساعدني في تحقيق هذه الرسالة اشترك في القناة وفعل الجرس واضغط على زر الإعجاب لو استفدت من هذا الفيديو. شارك القناة مع المهتمين بهذا النوع من المواضيع من معارفك، وبكذا تساعد إن هذه الدروس تعرض من قبل اليوتيوب على جمهور أكبر، وأكيد بكون شاكرة ومقدرة لدعمك. وكالعادة لو عندك أي سؤال، استفسار أو اقتراح لا تتردد بمشاركته في التعليقات. نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.